شوف، البارح وريتكم هاد store هذا اللي فيه 773 دولار، يعني فيه 1178 produit اللي تباع print on demand، يعني انت كتحط design وهو كيتباع. انا غنوريكم واحد store اخر وتشوفوا الفرق فين هما، وغادي ديك الساعة نبقى نشرح لكم كيفاش انكم ديروا بحال هكا. هذا store الثاني فيه 556 دولار، ولكن فيه produit واحد اللي تباع. كيفاش؟ هذا ال store هذا خدام بال referral link. referral link، انت فاش كتقاد store ديالك اولا انت كتبقى تبيع les stores للناس، سواء ب60 دولار، 70 دولار ال artisan، وعندك ال apprentice كتبيعو ب4 دولار، 3 دولار، على حسب السوق كيفاش داير ديك الساعة. اي design ربح فيه الفلوس كتربح انت مع الفلوس. يعني هادشي هذا ساهل، انت تقدر ديرو. كري ايميل، كري store في TeePublic وبدا تدخل الدولار. كاين دابا ال AI غادي يساعدك باش انك تقاد les designs ديالك اللي بغيتي. علاش مبغيتيش تخدم؟ غتبقى جالس ونوض تخدم.